ابني ما ترحمني، انت لك 5 ساعات بتتابع ناس بترقص وبسس بتكح. انت مين؟ انا عقلك يا غبي. تذكرتك، بس شكلك متغير، صاير شبه حبة الجوافة. اسمعني بدون هبل، انا مش قادر اتحمل، عن جد رح انفجر. وانا مالي؟ هو انا لمستك اصلا؟ انت ما لمستني يا استاذ، انت فرمتتني بسبب الزفت اللي بتضلك ماسكه في ايدك. نفسي مرة واحدة تعترف انك غبي، وانه انا ما إلي دخل في معاناتك، بالعكس انا اللي كنت اعاني دائما بسببك. نسيت يا استاذ شو سويت فيه بالثانوية العامة؟ نسيت؟ الزمن طلع معي بالسالب. ترى عادي انه الزمن يطلع بالسالب، في كثير علماء اثبتوا انه هذا الشيء ممكن اذا رجعنا بالزمن لورا. ما حضرت فيلم افنجرز اند جيم والانترستيلر؟ فهذا شيء منطقي، وفي نظريات كثير بتثبت هالشيء حتى لو انها مش واقعيه. 3 ب3 كم؟ 10 ب4 كم؟ 70 ب6 كم؟ اعطيني مجال اجاوب. طيب شفت؟ انت من يومك غبي، التليفون ما له دخل، بالعكس هذا حبيبي. أنا عن جد تعبت منك، ما بعرف ليش هيك بتسوي فيي. أنا أكثر حدا بحبك وبهتم لمصلحتك، بس أنت ولا داري عن حالك. وين علاقاتك التوكسيك اللي بتدخلها عشان ترضي قلبك الحمار؟ وين المحتوى التافه اللي بتتابعه 24 ساعة؟ ناس ما في منها فايدة، غيرك بتطور، بتعلم، بتغير، بحقق أحلامه، بوصل للي بسعاله، وأنت ما بتعمل شيء إلا إنك 24 ساعة بمكانك. أنا عن جد تعبت، مو قادر أعيش معك، بطلت قادر أعمل أبسط العمليات التحليلية، فقدت كل خواصي. عن جد أنا صرت غبي بسببك، عن جد مو عارف شو أسوي. خلص اهدى، ما تبكي، وأنا كمان بحبك بالرغم من شكلك المعفن. من هاللحظة رح أتغير، رح أصير إنسان ثاني، رح أقرأ الكتب وأتعلم، أتطور وألعب رياضة، ورح أترك السوشيال ميديا وأبعد عنها. وعد. عن جد فخور فيك، شكراً إلك، هيك أنا رح أقدر أعيش مرتاح. وأنا كمان فخور فيك، بس خليني أحضر آخر فيديو وبعدها رح أوقف. وعد. لا هاد أنت عن جد واحد وسخ وما بيستحي. جربت معك العاطفة وحكيت ممكن يخجل ويرتاح ويريحني معاه، بس بما إنه هيك رح ألجأ للعنف وأجرب الأسلوب الثاني. لا الحقوني، علي رح يفرمتني. جاي. أيها السيدات والسادة، أهلا بكم في بوبان، هنا نستكشف الماضي والحاضر والمستقبل. في الفترة الأخيرة يا صديقي الحلو انتشر على وسائل التواصل الاجتماعي مصطلح البرين روت، أو ما يعرف بتعفن الدماغ، وسمعنا عنه بشكل كبير بعد ما تم اختياره من قبل قاموس إكسفورد ككلمة أو مصطلح العام لسنة 2024 بعد تصويت جرى بمشاركة أكثر من 37 ألف شخص. في البداية يا حلو بعد ما سمعت عن مصطلح تعفن الدماغ ما كنت بعرف شو القصد منه بالمعنى الحرفي، لحد ما بحثت عنه واكتشفت انه بيرتبط بالاستخدام المفرط لوسائل التواصل الاجتماعي، خصوصا بعد انتشار المحتوى اللامتناهي على هاي المنصات. فبخلال مقابلة مع الأناضول حذر البروفيسور آستين أسنخاستور أخصائي جراحة الدماغ والأعصاب من إنه الاستخدام الترفيهي وغير الضروري لوسائل التواصل الاجتماعي بيؤدي إلى تخدير الدماغ، وبالتالي بتدهور الوظائف الفكرية للإنسان زي الذاكرة، وبدخل الإنسان بحالة من الانعزال الاجتماعي، وبالتالي بتتطور عنده حالات الاكتئاب بسبب هاي العزلة، فبصير يقرفنا معاه ويجنن اللي حواليه بس عشان يضل يعمل سكرولينج على وسائل التواصل الاجتماعي لمحتوى بنسبة 95% تقريبا ما في منه أي فائدة. أناس أنت خوفتني صراحة، كيف بدي أعرف إنه دماغي معفن؟ والله يا حلو على حسب ما حكى البروفيسور خاستور إنه في بعض السلوكيات بتشير لتعفن الدماغ، زي إنه تليفونك دايماً معك، وكمان بتركز وبتتابع الإشعارات بشكل مستمر، وبتوصل فيها لمرحلة بتصير تفضل السوشيال ميديا على العلاقات الإنسانية والهوايات المختلفة. لا مو أنا ما عندي هيك سلوكيات. بالرغم من انه مصطلح تعفن الدماغ ممكن يبين كثير مخيف في البداية، الا انه مو لازم نفهمه كتشخيص طبي، بل هو مجرد توصيف لحالة صحية، بمعنى انه ما في سبب دقيق بحدد تعفن الدماغ، ولكن هاي الظاهرة صارت منتشرة بشكل كبير بين الناس، خصوصا بعد ما صارت السوشيال ميديا جزء ما في غنى عنه في الحياة اليومية، ومع انتشار الفيديوهات القصيرة او اللي بنحكي لها ريلز او شورتس زاد انتشار ظاهرة تعفن الدماغ بين الناس اكثر واكثر بسببها.
لازم تعرف يا صديقي الحلو إنه الغاية الأساسية من إنشاء الفيديوهات القصيرة على وسائل التواصل الاجتماعي هو إنهم يخلوا المستخدم بداخل المنصة لأطول وقت ممكن من غير ما يحس بالملل. لهيك بتقوم الخوارزميات الموجودة بهاي المنصات زي تيك توك وإنستغرام وغيرها بعمل تحليل مستمر لتفاعل الأشخاص مع فيديوهات معينة من حيث عدد الإعجابات والتعليقات والمشاركات. فالتفاعل الكبير على فيديوهات معينة بيرسل إشارة لهاي الخوارزمية بإنه المستخدم معجب بهذا النوع من المحتوى، فبتروح الخوارزمية بكل كرم بتغرق المستخدم بفيديوهات مشابهة وبجاذبية أكثر. اديله لحد ما يشبع. والسؤال هون يا حلو، كيف قدرت الفيديوهات القصيرة إنها تسيطر على دماغنا وتخلينا مدمنين عليها بشكل كبير؟ الإجابة ببساطة إنه الناس اللي صنعت هاي المنصات دارسة سيكولوجية العقل وفاهم نظام المكافآت الخاص بالبشر، فكل تصرف أو سلوك إحنا بنقوم فيه بالعادة بيتبعه مكافأة أو شعور بالمتعة. فمثلا النوم بعطينا شعور بالراحة أو تحسين المزاج، أو مثلا الأكل بيوفر لنا شعور بالمتعة أو السعادة. فنظام المكافأة في الدماغ مرتبط بشكل أساسي بالدوبامين أو المعروف بهرمون المكافأة. فأنت وعم بتشاهد هاي الفيديوهات القصيرة وبتستمتع فيها بيفرز عقلك الدوبامين، فبيجيك شعور بالمتعة، وهيك بتتشجع انك تكرر هذا السلوك اكثر واكثر. فبتضلك تعمل سكرولينج من فيديو للتاني بسبب تحفيز الدوبامين في عقلك، وانت اصلا مو داري لا عن حالك ولا عن الوقت اللي بتضيعه. فهاي المقاطع بتخلي عقلك بحالة نشوة مستمرة وبتخليه مخدر دائما. فمع مرور الوقت بيستسلم عقلك للمكافآت اللي بياخدها من متابعة الفيديوهات القصيرة، فبتدمن عليها وبتصير عادي راسخة في عقلك. يا فرحتي، افهم من كلامك انه انا مدمن؟ ابنك طلع شمام يمه. ما تبطل هبل وخذ الموضوع بشكل جدي شوي. تمام، حالة الإدمان اللي أنا فيها هاي شو تأثيرها السلبي على حياتي؟ سؤال حلو يا خفيف الظل. تأثيرها الأساسي بيكون على تاني أهم شيء بتمتلكه من بعد الوقت، وهو تركيزك. فاستهلاكك المفرط للمحتوى القصير بيؤدي إلى انخفاض قدرتك على التركيز. فالعقل البشري اللي بيتعود على الاستهلاك السريع للمعلومات ببلش يواجه صعوبة في الانتباه للمواضيع المعقدة، خصوصا اللي بتتطلب جهد ذهني مستمر زي مواضيع الرياضيات أو علوم الحاسوب أو العلوم الطبيعية أو حتى الطب والبيولوجيا. فلما نتعامل مع المقاطع القصيرة بشكل مفرط بتتأثر قدرتنا على اتخاذ قرارات مدروسة وعلى التفكير النقدي. وبتعرف يا حلوي إنه المبدأ الأساسي اللي بتعتمد عليه المقاطع القصيرة هو الانفينيت سكرولينج أو التمرير اللانهائي، وهو اللي بخلينا نشاهد المحتوى القصير ونتفاعل معه بشكل متواصل بدون توقف. وهون بيجي دور التأثير السلبي للتمرير اللانهائي على الدماغ. ففي دراسات عديدة أظهرت إنه هذا النمط من استهلاك المحتوى القصير بيأثر بشكل سلبي على الذاكرة طويلة المدى، فذهنك دائما مشوش وببطل عندك قدرة على معالجة المعلومات بشكل فعال. فأنت وعم تنتقل من فيديو للتاني بشكل سريع، عقلك يا حلو ما بيكون في قدامه أي فرصة ليخزن هاي المعلومات بشكل صحيح. فلو اجينا وعملنا مقارنة سريعة ما بين دماغ الشخص اللي بيستهلك المحتوى الطويل ودماغ الشخص اللي بيستهلك المحتوى القصير، راح نلاقي انه مستهلك المحتوى الطويل عنده نشاط اكبر في منطقة القشرة الجبهية الامامية والفص الصدغي، وهي هاي اصلا المناطق المسؤولة عن الابداع، على عكس مستهلك المحتوى القصير اللي عنده نشاط اقل في هاي المناطق، وبالتالي بتكون قدرته اقل على توليد افكار جديدة، وبتلاقيه بيعتمد على المعلومات السطحية بدون تعمق، وهذا الاشي بقلل عنده التفكير النقدي. فلو رحنا يا حلو على مناطق المكافأة في الدماغ زي منطقة النواة المتكئة، راح نلاقي انه مستهلك المحتوى القصير عنده نشاط اكبر في منطقة النواة المتكئة بسبب اعتماده على المحفزات السريعة. ويكون في علمك يا خفيف الظل هذا لسه بس جزء بسيط من الاثر السلبي لادمان المحتوى القصير على حياتك. ايوه كلامك صحيح. انت يا خفيف الزفت، انا اسف اتشتت دماغي لاني مدمن شورتس. شفت يا حلوي، هاي واحدة من الآثار السلبية لإدمان المحتوى القصير، انتباهك اللي مو قادر تعطيني إياه لموضوع مهم عم بضر بصحتك النفسية والعقلية والعاطفية. إدمان عم بيأثر على إنجازك اليومي لمهامك، هذا أصلاً إذا ما خلى إنجازك معدوم خلال يومك كله. لهيك يا حلو ركز معي أكثر وأكثر، لأنه هاي الحلقة فعلاً قادرة إنها تغير حياتك للأفضل وتخلصك من هالإدمان السيء. تمام راح أحاول أركز معك، بس لفت انتباهي بس حكيت إنه إدمان المحتوى القصير بضر بصحتي العاطفية. شو يعني؟ هو أنا رح أضل سنجل بائس؟ مع الأسف يا صديقي الحلو بكمن التأثير العاطفي لمقاطع الفيديو القصيرة
بإنها بتثير ردود فعل عاطفية قوية، فبوقت قصير جدا بتنتقل لأكثر من حالة، زي الضحك إذا شاهدت مقطع كوميدي، أو المفاجأة إذا كان المقطع بيحتوي على سر جديد من أسرار الحياة، أو الغضب إذا كان محتوى الفيديو مثير للجدل أو الاشمئزاز، أو الحزن زي إنه يطلع لك مقطع فيديو لمشهد من مسلسل تركي لوحدة قاعدة بتبكي وبتصرخ على حبيبها اللي مات، وانت اصلا دخلت المود ونسيت انه مجرد تمثيل. مراد بيك انا بحبك، لا تروح. فهون يا صديقي الحلو بتلاقي انه حالتك المزاجية بتتأثر بشكل كبير وسريع بالمحتوى القصير بسبب تأثيرها على مراكز المعالجة العاطفية في الدماغ. فرجاء ارحم نفسك وعقلك، دماغك ما بيقدر يتحمل كل هالكم الهائل من المشاعر، بغض النظر اذا كانت هاي المشاعر ايجابية او حتى سلبية. تمام انس فهمت عليك، خلص بسرعة لأني زهقت. وهاي كمان واحدة من الآثار السلبية للمحتوى القصير على حياتك. إيش هي؟ الإشباع الفوري ونفاذ الصبر. تعرف يا حلو إنه مقاطع الفيديو القصيرة بطبيعتها سريعة كثير ومتوفرة تقريبا على كل وسائل التواصل الاجتماعي، وهالشي بسبب إلنا رغبة في الإشباع الفوري، حيث إنه الدماغ صار معتاد على المحتوى السريع وسهل الهضم. فدائما الشخص اللي مدمن على المحتوى القصير أو اللي بيعاني من تعفن الدماغ بيكون حريص إنه يحصل على المعلومة بأسرع وقت وأقل جهد ممكن، فما عنده أي صبر إنه يتعامل مع المعلومات الموسعة أو المعقدة اللي بتتطلب منه اهتمام وجهد مستمر، زي إنه يقرأ كتاب للآخر أو إنه يكمل مقطع يوتيوب طويل شوي بس فيه فائدة وحل مشكلة من مشاكل حياته. تعرف يا أنوس، بحس إنه حالة تعفن الدماغ اللي عندي لساها بمراحلها الأولى، والدليل إنه لساني جوا الفيديو تبعك وبحاول أحضر وأفهم للآخر لحتى أوعي حالي بمشكلة الإدمان اللي عندي. والله إني فخور فيك يا صديقي المدمن، عفوا يا صديقي الحلو. هلا تعال خليني أختبر تركيزك معي يا خفيف الظل. من شوي حكيت لك إنه تاني أهم شيء بيملكه الإنسان من بعد الوقت هو التركيز. طيب سؤال، شو هو أهم شيء بيملكه الإنسان؟ يا حبيبي أنت مضروب ب60 نيلة. بما إنه تاني أهم شيء بيملكه الإنسان من بعد الوقت هو التركيز، إذا أول وأهم شيء بيملكه الإنسان هو الوقت. الوقت يا خفيف الظل، ركز معي. شكرا لاهتمامك، شكرا لك كثير والله، خجلتني. بعرف إني حكيت كثير عن الآثار السلبية لإدمان المحتوى القصير على حياتنا، بس لازم تعرف يا حلو إنه فهم وإدراك المشكلة هو نصف الحل. لهيك أنا متعمد أبين لك الآثار السلبية لإدمان المحتوى القصير قبل ما أعطيك الحلول الممكنة لهاي العادة السيئة، لحتى تدرك خطورة الوضع ويكون عندك رغبة حقيقية في إنك تتخلص من هذا الإدمان. فلازم تعرف إنه واحدة من الأشياء اللي راح ينسأل عنها الإنسان يوم القيامة هو الوقت، وعن عمره فيما أفناه. فإدمانك على المحتوى القصير بخليك تقضي ساعات طويلة داخل دوامة كبيرة من المحتوى القصير، والغريب إنك مو حاسس بهذا الوقت اللي عم بضيع من عمرك. وإذا مو مصدقني روح على السكرين تايم جوا موبايلك وحتلاقي إنه في ساعات كبيرة راحت من عمرك جوا السوشيال ميديا. والغريب يا حلو أنت نفسك مو عارف متى قضيت كل هالوقت وأنت بس بتعمل سكرولينج من فيديو للتاني. فهاي كمان مشكلة تانية، أنت فقدت الإحساس والشعور بالوقت، فإنتاجيتك دائما منخفضة خلال يومك وما عم تنجز مهامك بشكل كامل، ودراستك دائما متأخرة، وشغلك اللي بجيب لك مصاري دائما متعطل. فكل شيء انت بتعمله دائما متأخر، ودائما بتلحق الديدلاين الحوق لحتى تنجز مهامك، وهذا اصلا اذا لحقته. فانت يا حلو بتعرض نفسك بشكل دائم لمستوى عالي من التوتر والقلق بسبب عادة سيئة انت نفسك مو مدرك خطورتها. لا خلاص أنا أدركت خطورتها، لهيك ادخل علي بالحلول. أنا عاوز أنظف وأنا جاهز أساعدك جنم. أول شيء يا حلوة أنت لازم تعرف إنه أي إدمان لأي عادة سيئة أنت بحاجة إنك تتخلص منه بالتدريج، فما بينفع بشكل مفاجئ ومرة واحدة تيجي توقف متابعة الفيديوهات القصيرة بعد ما كنت أصلا بتتابعها بشكل مفرط، لأنه ببساطة عادة إدمان متابعة المحتوى القصير رسخت جوا عقلك. فأول شيء يا خفيف الظل أنت ولله الحمد اعترفت إنه عندك مشكلة إدمان لمشاهدة المحتوى القصير، فالاعتراف بالمشكلة يعتبر نصف الحل. فالخطوة الثانية هون مطلوب منك إنك تقلل استهلاك المحتوى القصير، وركز معي هون أنا بحكي لك تقلل مو توقف متابعة الفيديوهات القصيرة مرة واحدة. هذا الاشي بتقدر تعمله عن طريق انك تراقب الوقت اللي بتقضيه بداخل منصات السوشيال ميديا. فاللي انت بتعمله هون هو انك بتنقل عادة ادمان المحتوى القصير من السبكونشس مايند للكونشس مايند، يعني
من عقلك اللاواعي لعقلك الواعي. فبهاي الحالة انت بتقدر تتحكم بالوقت اللي بتقضيه على استهلاك المحتوى القصير. فحدد لحالك كل يوم وقت محدد لاستهلاك المحتوى القصير، قد يكون ربع ساعة أو نصف ساعة أو حتى ساعة إلا ربع. من الاستراتيجيات اللي ممكن تساعدك إنك تقلل وقت استهلاك المحتوى القصير هي قاعدة 20-20-20. وهي القاعدة بتعني إنه كل ما تلاقي حالك قضيت 20 دقيقة على استهلاك المحتوى القصير، وقف خذ لك استراحة 20 ثانية لتروح تشوف أي إشي تاني بيبعد عنك 20 قدم. على سبيل المثال يا خفيف الظل، كنت قاعد عم بتتابع محتوى قصير لمدة 20 دقيقة، وقف خذ لك استراحة ل20 ثانية، روح شوف أي إشي تاني بيبعد عنك 20 قدم. قد يكون إنك تروح تشرب مي، تروح تاكل، تصلي، تعمل أي نشاط تاني، المهم تترك التليفون. فبهاي الحالة أنت عم بتعيد برمجة عقلك من أول وجديد لتكون واعي بالوقت اللي بتقضيه على استهلاك المحتوى القصير. فبتحمي حالك من إنك تغوص بدوامة الانفينيت سكرولينج أو التمرير اللانهائي. والخطوة الثالثة يا حلوي، أيوة الخطوة الثالثة، شو بتعمل يا حلوي؟ حكيت لك اني قررت اعالج حالي، لهيك بكتب خطوات حل المشكلة، لانه ما بدي انساهم، بديش اوثق بعقلي المعفن. برافو عليك جرم، انت هيك صح، استمر. طيب خلينا نكمل. الخطوة الثالثة هي انك تمارس الصيام الرقمي، بمعنى انك تخصص اوقات خلال يومك تكون خالية من التكنولوجيا والشاشات، خصوصا الوقت اللي قبل النوم. هون ننتقل للخطوة الرابعة، ألا وهي إعطاء الأولوية للنوم. فبتعرف يا صديقي الحلو إنه النوم ضروري للوظائف الإدراكية، فلازم تكون حريص يومياً إنك تنام مدة مقدارها 7 ساعات ونص ل8 ساعات بشكل يومي. فهذا الإشي بيساعدك إنك تقوي ذاكرتك وتدعم صحة دماغك بشكل عام. فحاول كل يوم إنك تعمل الروتين هادي قبل النوم، بعيد عن الشاشات والتكنولوجيا. وهون بننتقل للخطوة الخامسة، ألا وهي الانتقال للمحتوى العميق، زي انك تقرأ الكتب او تسمع البودكاست او تشاهد الوثائقيات. والخطوة السادسة هي انك تتحدى عقلك. قصدك اني اتواجه انا وياه بحلبة مصارعة؟ اكيد لا. القصد من انك تتحدى عقلك هو الانخراط بأنشطة بتحفز عقلك بشكل مستمر، زي حل الألغاز او القراءة او انك تتعلم مهارة جديدة. فهذا الاشي بيحافظ على نشاط عقلك وبيعمل اعادة ضبط مصنع لدماغك اللي تعود على مشاهدة المحتوى القصير. او انك تتحدى حالك عن طريق انك تحدد لحالك يوميا بس تحضر 7 فيديوهات قصيرة. وهالشي انا جربته ونفع معي بشكل كبير، زي انه اجي افتح تليفوني احضر 7 ريلزات، واول ما احضر 7 ريلزات اوقف واسكر تليفوني، وبعدين اروح اعدد الفيديوهات اللي حضرتهم ال7. فمثلا بصير احكي الفيديو الاول كان عن الرياضة، الفيديو الثاني كان عن التغذية، الفيديو الثالث كان لاندسكيبس، الفيديو الرابع كان مثلا عن أنشطة أو هوايات مختلفة، الفيديو الخامس كان مثلا حديث أو قرآن، الفيديو السادس كان عن سباق السيارات، الفيديو السابع كان موتيفيشن وتحفيز. فبهاي الحالة أنا شو بسوي؟ بصير أعد الفيديوهات بعقلي من الفيديو الأول للسابع، وبرجع كمان بعيد من السابع للأول، وبحاول قدر الإمكان أضلني متذكر هاي الفيديوهات وأكررها بعقلي خلال اليوم، وأحاول أستفيد منها بشكل تام. فبهاي الحالة أنت بتصير واعي بالمحتوى اللي أنت عم بتتابعه، وغير هيك بتعطي فرصة لعقلك إنه يعالج هاي المعلومات بشكل صحيح. وبالتالي يا حلوي أنت بتحمي حالك من تعفن الدماغ، وبتخلي عقلك بحالة نشاط دائم وبشكل صحي. وأخيرا يا حلوي، الخطوة السابعة والأخيرة من خطوات التخلص من إدمان المحتوى القصير لحتى تحمي حالك من تعفن الدماغ، وهي البقاء على اتصال اجتماعي. فالتفاعل الاجتماعي يا صديقي الحلو له دور مهم في الحفاظ على الوظيفة الإدراكية للعقل. فالتواصل مع الأصدقاء والعائلة بيمنع الشعور بالعزلة، والعزلة هي سبب من الأسباب اللي بتدفعك لتدمن على المحتوى القصير. فإذا قدرت إنك تتخلص من أوقات الفراغ ومليت جدولك اليومي بأنشطة وهوايات مفيدة، بهاي الحالة راح تقدر إنك تتخلص من إدمانك على المحتوى القصير. وبتطبيقك لهاي الخطوات السبعة أنا بضمن لك إنك راح تتخلص من إدمانك على المحتوى القصير وتعالج حالك. وألف مبروك عليك، هيك بتكون أنجزت المهمة. لازم تعرف يا حلوي إن وسائل التواصل الاجتماعي سلاح ذو حدين، فممكن تكون سبب إنها تغير حياتك للأفضل إذا عرفت تستخدمها بطريقة صحيحة وحكيمة، وممكن تغير حياتك للأسوأ إذا استخدمتها بطريقة خاطئة. ومع التقدم والتطور اللي وصلنا له في القرن ال21 أصبحت متاحة للجميع تقريبا، للغني وللفقير. فوجود السوشيال ميديا في حياتنا كان لها تأثير كبير على حياتنا، بعضها كان إيجابي وبعضها كان سلبي، والشخص الذكي هو اللي بيقدر يستغل إيجابياتها ويتجنب سلبياتها
سلبياتها. فواحد من إيجابيات وسائل التواصل الاجتماعي إنها خلت حياتنا أسهل بكثير من ناحية ربط دول العالم مع بعضها البعض، ومن ناحية تسهيل الوصول للمعرفة والعلوم. فأنت يا صديقي بمدة صغيرة كثير مقدارها أسابيع أو أشهر قادر إنك تكتسب معرفة ومهارات وعلوم كانت الأجيال السابقة بتكلفها سنوات من عمرها لحتى تكتسبها. ومع انتشار المحتوى القصير صارت عملية التعلم أسهل وأسهل بكثير. فالمحتوى القصير من ريلز وشورتس ممكن يكون أداة فعالة لحتى تكتسب المعرفة والعلم، بشرط إذا استخدمتم بطريقة صحيحة، تابعت الناس اللي بتقدم المحتوى المفيد. وبنفس الوقت ممكن تكون أداة ضارة، خصوصا إذا بالغت باستهلاك المحتوى القصير بشكل مفرط. فالإفراط باستهلاك المحتوى القصير ضار كثير، حتى لو كان محتوى هاي الفيديوهات علمي ومفيد. فالقاعدة بتحكي إنه الإفراط في النافع يجعله ضارا. فكون واثق يا حلوي إنه كل شيء زاد عن حده نقص عن نفعه، لأنه عقلك ما بيقدر يتحمل كل هالكم الهائل من المعلومات خلال وقت قصير. فالحل هون يا صديقي هو الاعتدال. الاعتدال هو المفتاح. فلازم يكون عندك توازن ما بين التفاعل مع المحتوى القصير والتفاعل مع المحتوى الطويل، وما بين حتى إنه تعطي لعقلك أوقات راحة بدون لا محتوى طويل ولا قصير. بس خلصنا. في النهاية يا حلوي بوصيك تشرب مي كثير وتتمرن باستمرار وتشترك في القناة لحتى تشاركني في رحلات الاستكشافية الجاية. ثواني أنس قبل ما تروح، أنت قبل شوي حكيت لي إنه الإفراط في النافع يجعله ضارا، فكيف بدك يعني أشرب مي كثير؟ إذا شربت مي كثير هيك رح تصير مضرة بصحتي. يا ولد شو هالحلاوة هاي؟ طلعت مركز معي، برافو عليك. أكيد أنا بعجبك، شكرا إلك، بس ما تغير الموضوع. كيف بدك يعني أشرب مي كثير؟ صراحة معك حق يا خفيف الظل، حتى الإفراط في شرب المي ممكن يسبب لك تسمم مائي، بس أنا بحكي هيك لأعبر عن أهمية شرب المي لصحتنا. فلو بدي أعبر عن قصدي باستخدام صيغة مبالغة باللغة العربية الفصحى رح أحكي لك الماء شربه ضروري، فكن مكثارا منه دون إفراط. يا ولد شو هالبلاغة والفصاحة هاي، برافو عليك يا أنوس. شكرا يا حلوي.